إذا الثالثة كبيرة صيانة الذبذبات. قلنا بأن الضرائر ال سي المشكل ديالها هو فيها خمود. قلنا بأن كاين ضرائر اللي ما كيوقعش فيها الخمود هي الضرائر ال سي. قلنا داك الضرائر ال سي ما نقدروش نحصلوا عليها تجريبيا، يعني ما نقدروش نحصلوا على ضرائر المقاومة ديالها كتساوي صفر. شنو هو الحل؟ حنا بغينا نحصلوا على الذبذبات تجريبية. السبب ديال خمود الذبذبات هو المقاومة. عمليا ما نقدروش نحذفوا المقاومة. إذا شنو بقى لنا؟ الحل هو أننا نعالجوا داك الخلل اللي كتحدثوا المقاومة، والخلل اللي كديروا المقاومة هو تبديل الطاقة مفعول جول. إذا العملية الآن إلا بغينا نديرو الذبذبات نحصلوا على ذبذبات جيبية، هو أننا كنقوموا بتعويض الطاقة اللي كدير مفعول جول. هذه العملية هذه كتسمى عملية صيانة الذبذبات. إذا الضرائر السيليكون ار ال سي اللي عندي هي هذه. إذا عندي مكتف، عندي وشيعة، وعندي الموصل الأمي. إذا هذه ضرائر ار ال سي. إذا نظام الذبذبات اللي غيكون عندي هنا واحد من ثلاثة، يا إما نظام شبه دوري، أو نظام لا دوري، أو نظام حرجي. وهذو كلهم أنظمة. السبب ديال اللي كيؤدي لظهور هذه الأنظمة هذه هو تبدل الطاقة بسبب المقاومة الكلية للدار ار توتال. قلنا هاد ار توتال ما نقدروش نردوها كتساوي صفر. إذا شنو الحل التالي بقى لنا؟ هو أننا نعالجو داك الخلل اللي كتحسوا اللي هو تعويض الطاقة المبدلة. لهاد الغاية هادي كنستعملو هاد التركيب هذا. إذا هذا هو جهاز الصيانة. صافي. إذا هذا هو جهاز الصيانة، كتكون مضخم عملياتي وموصلات أمية متشابهة ومقاومة قابلة للضبط. إذا هذا التركيب هذا هو جهاز للصيانة، هو اللي غنحاولوا ندخلوا لهذا التركيب هذا باش أننا يعوض لنا الطاقة اللي كدير مفعول جول، وبالتالي ما تخبطش الذبذبات ونحصل على نظام جيبي. إذا هذا جهاز الصيانة نهضروا عليه. إذا هو يلعب دور مقاومة سالبة، أو بطريقة أخرى يتصرف كمولد. التوتر ديالو يو جي كيساوي لنا ار زيرو. هاد القيمة ديال المقاومة هادي شدة التيار اللي كتناض ار زيرو فوا اي. إذا إلا مشينا ركبناه في الدار هنا، التركيب التجريبي فاش كنبغيو نديروه كندخلوه لهنا للدار. إذا المرابط هما هادو، كفاية أنني هاد المربط هذا نجيبو مثلا هنا، وهذا المربط الثاني هذا هنا نديروه هنا. إذا الآن ولات الدارة مرتبطة بهذا الجهاز ديال الصيانة. للتبسيط حنا في الدارة ديالنا قلنا هذا بما أنه كيتصرف كمولد كنمسحوه كامل وكنديرو الرمز ديال مولد فقط. إذا هنا كنديرو مولد جينيراتور مولد. التوتر ديال مثلا كان من حاط التيار هو هذا. إذا هو هذا التوتر هنا يو جي كيساوي لنا ار زيرو فوا اي. إذا الآن غنحاولو نبحثو على المعادلة التفاضلية اللي كيحققها التوتر اس في هذه الحالة هذه. إذا المعادلة التفاضلية ل اس شنو عندنا؟ قلنا أولا كنرسمو التوترات. هذا هو اس سي. إذا التيار يكون جاي من هنا هذا هو ا على اس سي. هذا التيار يكون جاي هنا يكون هذا هو ال. وهذا التيار جاي هنا بما أنه مولد توتر التيار عندهم نفس المنحى. بعد كنطبقوا هذا فيها التوترات. إذا ال ار زائد اس زائد ال كيساوي لنا يو جي حسب قانون إضافية التوترات. شنو عندنا؟ إذا هاد التوترات هادو ال زائد ار زائد اس سي كيساوي لنا يو جي. إذا هي هي ال في ديال اي على ديتا زائد المقاومة في اي زائد ار هو ار بريم فوا اي زائد اس سي كيساوي لنا ار زيرو فوا اي. نمرر هذه هاد الطرف ديال المتساوية غتولي عندي ار ديال اي ديتا زائد ار بريم. هاد ار زيرو وهادو زيرو غتدخل ناقص. إذا ناقص ار زيرو الكل في اي زائد اس سي. شفنا بأن اي كتساوي ديال كيو على ديتا. هذا كيعني بأن الاشتقاق ديال اي كما شفنا قبيله هو سي كتساوي لنا سي في الاشتقاق ديال اس. إذا اي الاشتقاق ديالها يكون هو سي في الاشتقاق الثاني ديال اس سي بالنسبة للزمن.
نعوضو هنا في المعادلة التفاضلية الأولى شنو غنلقاو؟ إذا ال في السي في المشتقة الثانية ديال أس سي زائد ار زائد ار بريم ناقص ار زيرو في السي بالاشتقاق ديال أس سي زائد أس سي كيساوي صفر. إذا هذه هي المعادلة التفاضلية اللي توصلنا لها. إذا هذه المعادلة التفاضلية باش تكون عندي ذبذبات جيبية خص يكون التعبير ديالها هكا ال سي في الاشتقاق الثاني ديال أس سي زائد أس سي كيساوي صفر. إذا هذه هي المعادلة التفاضلية ديال الذبذبات الغير مخمدة اللي شفناها ضرائب ال سي مثالية، وهذه هي ديال ضرب ار ال سي حقيقية اللي حنا كندرسوها الآن. إذا هذه المعادلة هذا التعبير هذا ها هو هنا، وهذا أس سي ها هي هنا. إذا التعبير هذا هو اللي ما كاينش هنا. إذا إلا كان عندي هذا المقدار هذا، إذا كان عندي ار زائد ار بريم ناقص ار زيرو كيساوي صفر، في هذه الحالة هذه تكون الذبذبات غير مخمدة. وهذا الشيء كنحققوه عن طريق ضغط المقاومة ديال الموصل الأومي اللي عندي في الجهاز ديال الصيانة على قيمة كتساوي المقاومة الكلية ديال الدار صافي. وهكا كتم الصيانة ديال الذبذبات وكنحصلوا على ذبذبات غير مخمدة. إذا غير مخمدة، وهذا يتحقق عند ضغط المقاومة R0 في جهاز الصيانة على قيمة تساوي وتقارب R زائد R بريم اللي هي المقاومة الكلية للدار. وهكا كتم الصيانة ديال الذبذبات في ضرائر ال سي متوالية نحصلوا على نظام غير مخمد، نظام دوري.